بس شوي كأنه في شيء هون. شي عيونك حلوين، شي ما بعرف شو، حياة الله. اي والله. حياة ربي. يا جماعة. ما بعرف، اسأل حالك من وين. اهلا وسهلا، شرفتونا. شو بتحبوا تشربوا؟ كل شيء بدك اياه موجود عنا، عصير، شو اسمها هيدي دخلكم؟ والله ما بعرف، ليك اليوم اول يوم لإلي شغل. بس برتقال fresh. برتقال. وحضرتك؟ تكرم عيونك. ايه sorry monsieur، نحن ما عنا برتقان، في عنا ليموناده. بتحب نبدل نغير؟ لانه حاولت قد ما في ما عنا fresh. وقهوة سادة؟ مثلي يعني. على فكرة عيونك كمان حلوة. يلا ثواني بكون عندك. يا ميت اهلا وسهلا، تفضل تفضل. اهلا وسهلا، تأمرونا بشي تاني؟ استاذ كل شي على ذوقك، كل شي تمام، القهوة طيبة اكيد، يعني كل شي على خاطرك، ما بدك شي، ما ناقصك شي اكيد. ناقصك شي؟ كله تمام، كله رواق؟ sorry بس شوي كأنه في شي هون. شو في؟ لحظة لحظة لشوف. okay تمام. كان في هيك مثل شي قشرة او شغلة. كله تمام، مش ناقصك شي صح؟ عن جد يعني كثير انبسطت فيك. اهلا فيك، اهلا وسهلا. شو حبيبتي؟ ايه قولي لي، عم بسأل اذا ناقصك شيء يعني اليوم. ليه؟ شي عيونك حلوين، شو ما بعرف شو، شي بتسألي شو بده، انا مطنشيني كأني ماني قاعدة. لا بالعكس، اهلا وسهلا فيكي، ولو عم نسأل. بعدين انت شو هيدي على رقبتك كمان؟ فرجيني؟ ما بعرف. على رقبتك مو على كنستك. حمرة. وين اجت؟ ليه عم تطلع فينا هيك؟ كأنه نفس الحمرة اللي حاطتها هي، ما؟ وين الحمرة؟ كأنه نفس اللون، يعني شو هالشيء الغريب؟ يعني شو ما صدقت مشيت انا دغري اخذت راحتها؟ روقي. ما حكيت شيء. شو عيد شوي، ارتاح. عم يا وصحصح انت وياها اللي من الاول. ليش روقي روقي، ليه معصبة؟ ايش بعدين معك يعني؟ شو لسه بدك؟ طيب روقي، عدي شوي، ارتاح شوي. شو اقعد روق؟ شو على شو بدي؟ عدي عدي، روقي روقي اعصابك، طول بالك. وين اجت هاي؟ يا جماعة. ما بعرف، اسأل حالك من وين؟ انا اللي بدي اعرف من وين؟ روقي روقي، اول شيء انت وحضرتك. روقي روقي حبيبتي، روقي. اول شيء هي حمرا على ايدي، روقي هي حمرا على ايدي، عملت فيكم ضرب صغير. نحن بمنصة حبينا نعمل فيكم مقلب صغير، please ما تواخذينا. كان الزلمة قاعد هون، انت بالحمام، اجيت قلت له في شيء هون وطبعت عليك الحمرا على ايدي. روقي. شو صار؟ ما سويت شيء، ما تحركت انت. انا المفروض اني اصدق هذا الحكي. اي والله العظيم، والله العظيم ما حياة الله. اي والله. حياة ربي. يعني مشكلة بيني وبين الزلمة. روقي روقي، هلا هلا بنجيب لك مزيل make up وبنشيل الحمرة، ما تواخذنا. بس عيونه حلوين. طيب طلعي فيني، شوفي هنيك في كاميرا، نقلها bye. ما علينا نعرض. ايه.